Okay، السلام عليكم. طبعا بداية سويت شغلة غبية كلش، اشتريت نسخة ماينكرافت الأصلية. لا، مو هاي الشغلة الغبية. الشغلة الغبية من قلت خلص بعد ما احتاج TLauncher، نسيت انه العوالم بال TLauncher تظل بملفات TLauncher، فسويت قمت حذفت ال TLauncher كله والعالم مال kingdom مالتي، مال المملكة مالتي اللي سويتها، طح، اختفى. حاولت ارجع، جربت هواي طرق، راحت. فحبيب والله. فش قررت بعد هالخبصه؟ شو اسمه، قررت ابدا سلسلة ماينكرافت جديدة بدون غش، والدليل راح اطفي ال comments حتى ما تصير لنا مشاكل بعدين ونتحمل. بس ال bonus chest راح اشغله حتى شوي يساعدنا بالاول، بس still قبالكم هاي طفيته، all comments طفيته، يعني بعد ماكو cheat شباب. فحبيب والله. وكذلك غيرت ال skin مالتي، جبت ال skin حصري سويته. انا شوية خلينا نقول احب الملابس الرسمية اكثر، فخبطت بين المملكه، بين التاج والهاي، ف still هو skin جاهز نوعا ما، بس اني اخذته استخدمته. فحبيب والله، بداية جميلة وموفقه. ايه والله انقهرت على العالم هذا، كلش كلش انقهرت بصراحه، حيل حيل انقهرت. يعني حريمه راح هيك يا اخي. والله احس روحي غبي، يعني ما ادري من حماسي انه خلاص خلصت من هوسة ال TLauncher والمصايب مالته. ما ادري زين ليش اشتريت اللعبة وعرفت TLauncher؟ كان كملتها مجانية بسبب ال skin، لان ال skin كان ما طالع عندي. انا كنت استخدم ال Fabric، فال Fabric يسوي خلل تضارب ويا شو اسمه، ويا ال shaders. يعني مو استخدم ال Fabric على مود ال shaders، فال Fabric يسوي مشاكل، يتعارض ويا ال skin، فال skin يقوم ما يطلع، ما يشتغل. فحبيبي والله. طبعا okay، انا رسمت بمكان نحيس بصراحة. شو بالله، حلو، تمام. تتأكد انه ال comments مغلقة، يعني شنو؟ يعني ماكو مجال للغش. Okay نكمل. Okay، رسمت بمكان اتوقع مو حلو، فلازم ناخذ لنا مشية شوية. Okay، بالاول كنا نلقى خرفان طبعا، وما اتوقع اكو خرفان في الوقت الحالي. اوه nice، جبال هملايا. I have an idea. ليش لا؟ shit، غدر بي الجبل، غدرني الجبل. وي fuck، اخ يا يمه، اخ راحت مورتي. يلا، انا شو عندي؟ كان تفاحتين. يلا يلا، عاد عاد، مشي مشي مشي. يلا يلا، خلينا نعيد من الاول، خلينا نعيد من الاول. عادي، تصير برق العوائل، برق العوائل. ايه okay، طبعا هنا راح احاول العب خلينا نقول بدون غش، لا من صدق، يعني العب ماينكرافت هالمرة، اسوي ان شاء الله سلسلة مثل كل مرة، ما دام اشتريت اللعبة اطلع فلوسها. ايه، اوه كهف كهوفي، اوه شمس شموسي، اوه حديد حدودي. نحلل هذا، يعطيني 20. نسوي crafting table، حلو. نسوي sticks، حلو. نسوي pickaxe خشب. حلو، نلزم ال pickaxe الخشب، نفلش هذه، نجي لهنا، تشيك تشيك. حلو، pickaxe حجر، تيجي لهنا تاخذ الذهب، الحديد. حلو، الحديد الحلو بيه هنا ينور، يعني عندنا غش هنا، نغش. اخ كلش ظلمة، ما اشوف شي، ماكو السالفة. صدقون بالشاشة الثانية بالتصوير احسن، والله بعد التصوير اضاءة احسن، ما ادري ليش الشاشة مالتي شوي اغمق، هاي الجديدة. بس الغريب ماكو شو اسمه، شو ماكو حوش للآن، ليش؟ Normal مخليها، بس ليش ماكو وحوش؟ ظلام حالك. بس الغريب ماكو لا زومبي لا شي، ليش عود؟ تعال تعال عم الخروف، thank you. دجاجة تفيدينا، ليش خوش لحمة. بعد ماكو عم خروف ثاني؟ بطة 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 ولا دجاجة نفس الشي، كلها طيور. شو؟ والله ذكرتهم وجوني خرب. اني لو ادري عمي ما اريدكم، ما ادري، بالغلط ذكرتكم بالغلط. خرب حظي. ايه ظل انت، ظل اوقع حبيبي والله. ما بالي وراي خرب انه والله خفت. جيب سوي كيك خرفان فوق. بقر مالي بقر، شكرا. شت هاي شلون شغلة عمي؟ يما والله خبث. ماكو غير حل. قعدنا شوي لحم حتى لو ما يخالف ناكل، بس خلي ترجع صحتنا. خرب انه شنو من الليل هذا اطول من حياتي. قبل اجا خرب غيرتك، قبل اجاني بس جابني خرب انه. اخ يا يما بزين ما جابني. شوف اذا ما طلع نهار هسه عمي مسخت والله العظيم مسخت. شنو هاي؟ مو هيك عمي، قلنا مو هيك. شوف انا حصلت حديد، اذا راح الحديد مو خوش شغله. okay سويت بيت جوا، دام عندي حجر خل اسوي طباخ حتى شنو اسوي دروعه. ايه نورنا شوية، نورنا. مو شرط دروع، حتى لو سلاح حديد او درع بسيط. عندي 13 يكفن ان شاء الله يكفن. ايه اجا النهار اجا. shit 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 shit. لك شريت غرابة انه. يما تعبت. okay خون، okay. فلنضرب الدجاجة برفق بدون ما نلوح الاسد الحلو. الاسد شنو؟ الذيب. هسه شنو الهدف؟ هسه صار عندي 4 حديد حلو. ابدا اطلع منطقة مفتوحة شوية، الكهوف بعدين هسه، او اقول لك خل ادخل كهف بس حتى اخذ coal او coal whatever. اي coal لقيت coal حلو. المهم بس اسوي شمعة. shit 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 والله خوفني خرب عندي. احترقت. shit shit. اشرد عوف هذا الخياسين عوفهم. بس مدام حصلت coal حلو السالفة. جيبه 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 بس 4. يلحقني خرب غيرته. اي جيبك، تعال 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 تعال. والله نقذتوني انتو، والله نقذوني. هاي شتان اريد انتهم. تعال على الواهس ليش لا؟ اخ يا يمه هسه شو اسوي؟ هسه اي شي احفر لي جو، حتى لو بيت لي جو ما يخالف كبداية قبل لا يجي الليل. حتى احس استقرينا شوية حلو. خل احط هذا. تعال جيب الفحم اطبخ هاي على مود ناكل. وانت تعال ها ايو اسوي سرير حلو nice. انت كمل اي حلو. اخيرا حلو. هسه دمي يرجع طبيعي. اخ يا يمه والله اذي يا عمي. حتى اسوي درع هماتين شوية يساعدني. okay صار عندي 10. اول شي نسوي درع حلو، هذا اهم شي الدرع. شوف عندنا 5، اكيد ما راح اسوي خوذة، فراح اسوي pickaxe حديد يفيدني، واسوي سيف حديد. هسه يعني حتى ال damage شوية يقل. هسه نلقى لنا موقع زين نبني بيه بيت. ال fabric بشغلة مزعجة، السيمة تشتغل مال التقريب. والغابات الوردية كلش احب هاي الغابات الوردية. نصعد فوق، احس المكان راح يكون حلو، بلكت هم نلقى قرية. ايه، حصلنا المكان، احس هذا المكان ال perfect. والله مكان perfect واحصنة. حلو حلو، هذا اللي ردته اني. اي يا اخي، احب هيج اماكن مفتوحة. This is a perfect place. كهوف، اكو عدة كهوف، واحد هنا واحد هنا، يعني شي رهيب. اول شي شريد اسوي؟ okay، راح افلش اشجار من هنا ومن هنا حتى نختار موقع بيت مناسب ونبنيه. ان شاء الله الحلقة الجاية اسوي رحلة بحث عن diamond. okay، I think it's كافي. okay، بيت اولي خلينا نقول، اتوقع stack كافي. نسوي البيت حاليا 3 في 3 او 2 في 2، whatever، تصميم بدائي بس حتى ننشئ قاعدتنا حاليا. لك انا ما احب الخنازير اللي من هنا. خلي شرباية، لا، من هنا. حلو، respawn صار. خلي ال crafting table، وينها هذه؟ هاي اول crafting، ثاني crafting table سويناها. سوينا باب حلو. حلو. واحدة، اثنين، ثلاثة. خلاص الباب، بقى الشباب يجدني وجع. قلبنا، من وين القي؟ نسيت اسمه، رمل. حلو من عندك جهاز قوي وترفع ال render distance، تخليه عالي بحيث تقدر تشوف بيتك من بعيد. حبيبي والله. okay يا اخوان، كبداية بنينا البيت الاول، بيت بسيط كالعادة، دائما نسوي بيوت مربعة، ما ادري ليش، لان ماينكرافت هي already مربعة. okay يا اخوان، الحلقة يمكن قصيرة، I don't know، حاليا مصور 40 دقيقة. حلقة بسيطة خفيفة لطيفة كبداية اي ماينكرافت او اي عالم ماينكرافت. بصراحة ما حاولت اتعمق واطول الفيديو اكثر من هيجي حتى لا يصير ملل، لان معروفة البداية دائما. ف yeah، ان شاء الله الحلقة الجاية اما اروح نستكشف كهف او شوف نسوي شيء جديد او احسن البيت مالتي، شيء طبيعي 100% بين فترة وفترة، او خلينا نقول خلف الكواليس راح اطور واسوي شغلات. مثل ما شفتوا هذا العالم ما بي cheats، ما بي commands، يعني مستحيل اقدر اغير العالم او اغير اسوي game mode، فان شاء الله ضمنوها. ما اعرف غير طريقة الامانة اسوي game mode، ف yeah اطمنوا ماكو game mode ان شاء الله. yeah، skin الجميل، اعطونا رايكم بال skin، طبعا اكيد عليه حرف A من ورا حتى اسمي حبيبي والله. ف yeah، لا تنسون like و share subscribe. Peace.